لطفي الكبير، خواتنا في المغرب متغشين منك برشا، غاضبين عليك برشا، هذه حقيقة يلزمني نقولها لك. شككت في المنتخب المغربي العتيد، حطيته ما يمشيش بعيد. اليوم يظهر لي إذا كان عندك فرصة منتخب يربح 3-0 كما قال سي عبد المجيد، hors sujet première mi-temps، deuxième mi-temps 3-0، منتخب باش يواجه فرنسا وقادر باش يربح فرنسا. يظهر لي كان عندك الجرأة تنجم تعتذر من اخواتنا المغاربة، ومن بعد نعطيك شنو تحب تقول بخصوص المباراة. لا، ما نتصورش انه يلزمني نعتذر، لان في كل الحالات عندي المقاييس بتاعي والمعايير اللي حكيت بهم. لطفي، برسمك يا لطفي ما يسالش ما تقول صاحبي شبيه كبش فيا، يا ودي راهو قوة كي تعتذر. لا لا. لأنك قلت لي لا، أنا مقاييس تحكي عليها جمعية تفتق في الناس على بعضها وتقول لي مقاييس. مش هذا المقصود. أنا مش نقصد اللي كان يطلب اعتذر، بالطبيعة في كل الحالات نعتذر، لكن بهذا بالذات مازال المنتخب المغربي الحقيقة أنا شخصيا نجم نكون غالط، مازال ما قنعنيش 100%، والامتحان الجاي ضد فرنسا يورينا بالفعل هل est-ce que المنتخب المغربي قادر. احنا نحكيو على يمشي اكثر، يعني يمشي للنهائي وممكن يفوز بالكاس العالم، لانه بالنسبة للمنتخب المغربي نصف النهائي ولا شكون قال لك فرنسا تنجم تتعدى؟ لا، مش مازالت ما تشوفها ما تلعبش. ما قلتش يعني، لكن انا قلت اول امتحان جدي للمنتخب المغربي هو قبل فرنسا. كمان. معناها بالنسبة للمغاربة والمنتخب المغربي النصف النهائي موش انجاز لان وصلوا له، لكن تو احنا اذا كان بالفعل نقولوا عمل انجاز في الكاس هذه، يا يوصل ال finale يا يهزها. ولهذا اول امتحان جدي هو مقابلته مع فرنسا، لانه قبل المنتخب الفرنسي المقابلة هذه، المقابلات اللي تجاوزها سامحني هي سباق موانع، يعني course haie، يعني à part مقابله البرازيل، والبرازيل سامحوني ماهيش في المستوى العادي نتاعها، ما ريناش مقابله اللي ابهر بها. وهولندا. معناها. خليه سي صالح، خليه تفضل. واصل. حتى هولندا. واصل مطروحه. هولندا معناها المغرب ما n'a pas dominé، يعني كيما تقول انت معناها مشات للبينالتيات. 74%. كمال، خليه عايش خويا، كمال من فضلك خليه. شوف، نحب نقول ان النجاح نتاع المنتخب المغربي هو المشكلة اللي احنا عندنا، لان احنا بصراحة معناها نحكي على مستوى تونس، هي حكاية عقلية وحكاية معنويه، احنا ما تعودناش بالانتصارات. خلى البار نتاعنا. تونس، نحكي على المغرب. مش نمشي للمغرب. لان هو لطفي. نعم. برسمك راح خلينا نعمل شربة ماء. تعرفش علاش؟ دوختني، صدمتني. تعرف تحكي، سامحني باش تسمي جمعيه، خلينا نسمي بلادي حتى كنت غشوا عليه، كاينك تحكي على اتحاد سليانه يلعب في المونديال. مش امان المغرب بال rendement هذا، بالروح هذيا، بالروح القتاليه، وما قنعكش، شكون باش يقنعك؟ البرازيل شككت فيها، مش في افضل حالاتها. مش معناها المنتخب المغربي ايش تحب تقول؟ قول حقه ما ترشحش المونديال. لا لا لا، لا، لا صعب، خاطر نحط له في اطاره، المقارنة والحكم نحطوه في اطاره. انا ما قلتش رديتها مش جمعية ولا جمعية لا، معناها ما نعتبروش بها. انا نرى نحكي على المستوى المغربي بالنسبة للمنتخب المغربي. ما قنعكش، ما قنعكش. لا لا، مازال قلت لك. مازال ما قنعكش. لا لا، مازال الرهان المقابلة الجدية والامتحان الجدي مازال. انا نتمنى حاجه، يا رب ان شاء الله يوفق المغرب وتهز كاس العالم، ونسهلك بعد كاس العالم. انا متاكد باش تقول لي المغرب ما قنعنيش. لا، سامحني صح. لا، مش هز على كل حال، مش تهز. عليه صلى تهز يا رب. لا لا، مش سامحني كمان، ان شاء الله المغرب تهز كاس العالم. عليه ان شاء الله، سامحني كمان، عليه ان شاء الله ما تهزهاش. لا، مش قلت ان شاء الله. قلت ما تهزهاش. قلت مش تهز. وانا نقول لك المغرب قادرة باش تتجاوز فرنسا وقادرة باش تهز كاس العالم. maître كمال بخريج. لطفي، نحب نسالك سؤال. سمعت زلاتان وغوارديولا اش حكاوا بعد مباراة هولندا على المغرب؟ رايهم. معناتها هما قطعهم المغرب وانت لا؟ انا مانيش، سامحني، هذاك رايي المتواضع، يعني شخص متواضع اعطيت رايي، لكن مش معناها هما كيما نقولوا لازم. خلي يكمل عاد كمال، خلي يكمل كمال. لا لا، معناتها غدوه انت جي طبيب جراح تقول ما قنعنيش. لا لا، انت قلت لي زلاتان ولا غوارديولا قال رايه، معناها مانيش قطيع. كي يحضر ما يغيب التيمم، مش حكاية قطيع، كي يحضر ما يغيب التيمم. لا لا لا. ماكش في مستوى زلاتان وابراهيموفيتش. ما قلتش مستوى. كي هما يقولوا لك ولا علي الكعبي يقول لك. استاذ، نجم يكون رايي. انا وقت علي الكعبي يحكي فنيا نسكت، وقت جوبانتيني يحكي نسكت، وقت مروان يحكي نسكت. لكن مش كان زلاتان ماهوش domaine ي. لا، يلزمك تتبع. هذاك عليك انت مش. لا، انت تتبع القانون والمنطق، قانون البشرية وقانون الانسانية يقول انك تتبع. انت سامحني، انت بالمنطق نتاعك مستعد تعاند طبيب وتعاند فايله، معناتها عالم ذره، وتدخل معاه في نقاش تقول له. الانسان ينجم يخطئ. معناتها انت مستعد تعالى عالم ذره تقول له لا. كشخص يعيش. يزي لطفي عايش خويا، يزي تطلع في المال الصعدة المروك ما قنعكش. يا استاذ، يا استاذ، كل انسان عنده راي. ولا لا لا، رايك محترم. حتى انا نقول النهار فيه. انا ناكد لك. انا رايي النهار فيه 22 ساعة. انا مش 24. هاي سيدي كمال، انا ناكد لك انت راك حطيت في ال liste noire. تواصل في الطريق هذاك، انت في liste noire، liste noire. هيا مجد. لا، تو هو احنا نحترموا راي لطفي، لو كل واحد نحترموه، عنده راي. حر، إيه. اما لا، وقت تقول المنتخب المغربي مازال ما لعبش مقابلات جديه، لعب مع البرازيل. امتحان جدي، ما قلتش. البرازيل. أي. مش بتاع البرازيل، مش ال niveau العادي تاع البرازيل. هكا il a dominé البرازيل ومش غفص هولندا، معناها هذوما زوز معناتها منتخبات عالميه. وربح كندا في بلاد. فهمني، خلي اللي كندا seconde zone. شوف المغرب كيفاش لعب مع البرازيل، ند بالند وبهذيك الثقه، l'élégance. سي مجيد، ممكن سؤال. هولندا. خلي كمل عاد لطفي، عاش خويا، خلي كمل. هولندا هي لطفي اللي nation de football، 4-3 خلقته هي و le jeu offensif وكل شيء. المنتخب المغربي رجع هولندا تدافع. OK، سؤال. donc هذوما لا، حبيت نقول لك هذوما مقابلات جديه. اليوم ما عملش bonne première mi-temps، deuxième mi-temps رجعت، mais المنتخب المغربي معناتها قيمة ثابتة كبيرة برشا، معناها ما تقولش ما قنعنيش، déjà deux matchs de référence قلت لك عليهم أنا. OK، انت اعتبرت مقابله البرازيل ومقابله هولندا مقابله référence ومقابله جدية، هكا ولا؟ نسالك سؤال: هل انك انت ترشح المنتخب البرازيلي ولا الهولندي باش يهز كاس العالم؟ باش يهز كاس العالم. ينجم، حسب رايك انت، ينجم واحد منهم، هولندا ولا البرازيل، تنجم تهز كاس العالم؟ شنو هو المانع؟ لا لا، خلي يجاوبني، خلي يجاوبني. البرازيل ولا هولندا؟ اي. هولندا. انت مقياسك برازيل favori. بكاس العالم. برازيل. لا، انت هولندا تو انت هولندا كما لا لا لا، كي شفتهم لعبوا. هولندا كما تحكش مع المغرب تتعدى مع اي فريق. لا لا، خلينا المغرب ما نجمش تعدى. خلينا نسوي مقابله المغرب، هولندا والبرازيل. بالنسبة لك انت، تنجم انت كيف شفتهم يلعبوا ترشحهم ياخذوا كاس العالم؟ انا اليوم نرشح المغرب قبل ما هما تهز كاس العالم. اي لا، ما خاطر قال محمد جمعية. مش حاب نقول صاحبي، مقابله المغرب مع البرازيل ومقابله مع هولندا اعتبر امتحان جدي. قلت له انك بالمقارنة مع فرنسا واسبانيا، معناتها ما همش مقارنة مع اسبانيا وفرنسا. المغرب قادرة باش تهز كأس العالم. خلينا نعطيك مختار دبوس، مروان تاج البارح كان حاضر معنا، قال أنا كي خرجت تونس ماذا بيا لا تمشي الجزائر ولا المغرب القدام. اليوم المغرب يؤكد أنه فعلا منتخب قوي برشا ومنتخب قادر باش يتنافس على اللقب. ترى المنتخب المغربي باش يلقى قدامه فرنسا تو، هل يمكن أن يعيد نفس السيناريو ونشوفوه يمشي للنصف النهائي؟ عادي جدا. اليوم كما قال لك، سمع معناتها مجده في الحصة الفارطه، قال لك اكسب ثقة وكسب الخبرة معناتها نتاع الكاس العالم. المغرب في كاس العالم هذا الناس الكل تكهنت له باش يكون في النصف النهائي، باش تعاود سيناريو نتاع قطر. انت نحكي مع مروان تاج. لا، فرحان عليه. كيف انا فيك فرحان ولا مش؟ لا، فرحان فرحان، خلينا نقولوها بصراحه. الله غالب، اليوم احنا كورتنا بلغه اخرى تعيس. الله غالب، نمشيو نحن القلب يعطينا الفرق العربيه. احنا نجم نقولوا البرازيل هي المغرب هي البرازيل نتاع العرب، واحنا عندنا فخر اليوم اللي المغرب تشرف الكره العربيه. بالعكس، انا نزيد نشجعهم اليوم باش يعطيو صوره باهيه كيما ال Cap-Vert البارح مع الارجنتين. معناتها نحكي على الكره الافريقية زاد كيف كيف، المغرب لازمنا نساندوها. هذه الوضعية اللي صارت لنا، كيما قلت لك صاحبي، ران عندنا كان نهنيو نحن اليوم. ذيك هي اليوم الكره نتاعنا، نحن نغزروا للمغرب. الله غالب، الجزائر ما كانتش عندها حظ وكانت خرجت. خلينا نقعد هنا. اليوم المغرب، اليوم المغرب على الاداء اللي قدمته تستحق تكون في الربع النهائي. الله غالب، القرعة جات باش تكون مع الفريق الفرنسي اللي هو الفريق الفرنسي الناس كنت باش يكون هو البطل نتاع كاس العالم هذايا. اليوم المغرب ان شاء الله هو يكون زاد كيف كيف، ان شاء الله نراو في النصف النهائي. والله غالب، كما قلت، اللي يخدم يلقى، صح. وهذايا معناتها نبدا منين نكمل مروان. مروان قال اللي يخدم يلقى، وهنا معناتها الحقيقة انا ما نشاطرش مختار دبوس في الكلام نتاعو. صحيح الكلنا معناتها تاسفنا والكلنا معناتها تغششنا والكلنا معناتها حزنا للمردود الكارثي نتاع المنتخب نتاعنا في المونديال، لكن المغاربة والمصاروه والجزيريه وال Cap-Vert والسنغال يقعدوا معناتها des Africains، ويقعدوا هذوما جيراننا واخواتنا، نفرحوا لهم. انا نعطيك des statistiques: في الدور الثمن نهائي، دور 16، يعني ترشحوا 16 فريق، 7 من امريكا، 7 من اوروبا، واثنين من المغرب. معناتها اليوم اذا كان اثنين من المغرب، اليوم نقص واحد من امريكا قدام من القارة الامريكية قدام المروك، كندا. فانا ماذا بيا في الدور نصف النهائي نلقى les deux، زوج جمعيات، على خاطر احنا كتوانسه نفرحوا لاخواتنا. قلت انت قعدنا كان نهنيو، صحيح نهنيوهم خاطرهم اخواتنا وخاطر هذاك طبعنا احنا التوانسة نفرحوا لجيراننا ونفرحوا لاخواتنا العرب، لكن اتمنى. اتمنى على المكتب الجامعي هذا انه ما يقفش في حد الطعن او ارسال برقية طعن، اتمنى عليه انه يلقى خارطة الطريق، يلقى معناتها un plan نخدموا به. المراركه نرجع لكم للتاريخ، تتذكروش ثم مباراة وقت اللي فوزي البنزرتي يدرب في الفريق المغربي؟ الرجاء. ولعبوا coupe du monde في المغرب. finale مع البايرن. لا، مش على ال finale. الصورة وقت اللي المطر صبت في ال terrain، يجبدوا في الماء ب les raclettes. التصويره هذيك حاطينها في ملعب مولاي محمد. علاش؟ على خاطر من التصويره هذيك خدموا على رواحهم، خدموا المنشآت، خدموا الملاعب والبنية التحتيه، خدموا مراكز التكوين، خدموا على رواحهم. راهو يجي نقول لك رد بالك، راهو الملاعبيه صحيح يلعبوا في اوروبا، اما 80% منهم خرجوا من المغرب. راهو 80%، الحارس بونو لعب senior في l'équipe نتاعو في المروك ولعب فينالات ضد فرق تونسيه. وناحي من l'académie نتاع محمد خامس. Donc هذوما ناس خدموا على رواحهم، نتمنى انه نحن نقلدوهم في العمل. ما فيها باس، معناتها راهو ما ثماش عيب وما ثماش حشمه في انك تاخذ التجربة الناجحة نتاع العباد الناجحين. والله نتفاعل معك.